بديت القاف بسم الله ثمين الشعر نصله مع الفنجال والدله طبيعة ما نخليها مجالس الشقردية سوالفهم على النية رجال نارهم حية طبيعة ما نخليها كلام الخير نهرج به وانت غنى ونقصد به يا طير شله وطير به طبيعة ما نخليها ومن جانا ولا حاجة نسد ونطلق احجاجه ذو المضيوب وعلاجه طبيعة ما نخليها ومن جانا ولا حاجة نسد ونطلق احجاجه ذو المضيوم وعلاجه طبيعة ما نخليها لح الشياب نكرمها عن الزلات نحشمها.